Два субъекта точками на радаре. Он и она, патроны к бою, души, фары. Пара грифов секретно без званий, регалий. Все реалии, лишь вымысел двух биографий. Два профиля профи и страсть как порох гильзы. Бравада чувств под прицелом снайперской линзы. Плевать на принципы, запреты оппонентов. Одна любовь, одна игра, две легенды. День и ночь, две роли против всех и двое. Связи профи, он до конца за ней. Стирая след истории, скрываясь от огонь. Правильным паролем на двоих зеленый свет. ركز معي يا أستاذ. ليش ما عم ترد علي؟ عم بسألك لإمتى بدنا نضل مركز ناطرين معك، يعني؟ قلت لك انتظروني هنيك، خلصني هلا بنجتمع كلياتنا وبنروح. ماشي؟ يلا يلا يلا. حاضر. يعطيك العافية. شكرا. اهلا وسهلا. شو كأنك متلبك بإدارة هالحضانة؟ كانت اغلظ واطول واصعب رحله بعملها بحياتي. كان لازم لجنة أولياء الأمور يبعتوا لك حدا ليساعدك، ما هيك؟ ايه بعتوا لي حدا كتير مهم. نحن صرنا جاهزين وانت شكلك هيك، لكن خلينا نبلش رحلتنا ونزور الأماكن السياحية، شو رأيك؟ اكيد فورا، بس دقيقه لو سمحتي، شوي وبلحقكم. يعني بدك نستناك هنيك؟ ايه اذا بتريدي. ايه اوكي، اوعك تتأخر لأنه ما بضمن لحالي شيل مسؤولية الطلاب، وهي قلت لك. لجنة أولياء الأمور حطت عين عليك. خلصنا، هي امها لطالبتي. كل النسوان هن أمهات. تتهنى شريك. صبايا وشباب، نجهز حالنا وعلى المدينه. كيف وضعه هلأ؟ غالبا من هلأ لساعة بيرجع لوعيه. ممتاز. فيني روح هلأ؟ ولو دكتور. العرض بلش. البناء الجميل يلي رح نشوفه هلأ يا أصدقائي اسمه بيت الروس السود. بالقرن الرابع عشر بالمخططات التاريخية عن المدينة تم احتلال هي المدينة الجميلة يلي اسمها ريغا. وقبل القرن الخامس عشر كان يعيش بهذا البناء السكان المحليين، وبعد سنين طويلة بالقرن الخامس عشر اشتروه وتملكوه الروس السود. البناء ضخم وغالي جدا، في مقتنيات أثرية شو عظيمة. هذا الغبي أبو الدقن؟ شو بيعرفني؟ حاسه منطر واضح. انتبهتي على موديل الشعر يلي عامله؟ لا، وقال اسمه غاري. من أي كوكب هو؟ فظيع. مو حلوة تتمسخري. خلص حاجة تحكي عن الناس. اللي مو عاجبه شيء المره الجايه أنا خليه ما قاعد حكيت بموسكو. ايه بالضبط، وأنا هيك كنت عم قلها أصلا. وبأماكن تانية بالعالم بس قليلة كتير. خلونا ننتقل لتفاصيل أكتر. تفضلوا معي من هون إذا بتريدوا. خلونا ننتقل لتفاصيل رح أخذكم على مكان هلأ لأشرح لكم بقية التفاصيل.
أوه بعدين مع هالولاد ما بيعجبهم شي نهائيا. طبيعي بهالعمر هاد. ماكسيم بدون أستاذ، شو رأيك اليوم بالليل نتمشى بريغا بدون الولاد؟ بيقولوا ريغا بالليل أحلى بكتير من النهار. حاسس فيك قديش مصدوم. أكيد حاليا عم تتحذر شو يلي صار معك. طبيعية أسئلتك، معك حق. بعرف إنه ما فيك تجاوبني بأي حرف لأنه ما فيك تحكي، فهمان عليك. الحقيقة المطلوب اطمن إنه أمورك تمام. ما رح أشرح لك أي شيء لأنه هاد مو جزء من خطتي، بس رح أعطيك فوراً هالنصيحة المهمة يلي بتفيدك كتير. اتخبى بطريقة ما تلتقى فيها، لاقي حفرة وانقبر فيها، اختفي من كل الدنيا وأوعك تلتقى. إياك تضيع هذا التليفون. بجوز يخطر لي اتواصل معك مشان خبرك انك حر. نهارك سعيد صديقي العزيز. آسف إني ما قدرت رد عليك فوراً. طبعاً لا، لأنك ما بتقدر تتبع أثري. أنا رح أبعت لك المعلومات يلي عندي وتحديداً من رقمه هو. بعتقد إنه هيك بكفي. إذا الروس والأمريكان هالمرة قدروا يكتشفوا إنه حالياً الشبح بريغا، فأول شخص رح يدور عليه رح يكون صديقنا. عنده تاريخ بيأكد هالشي. معلوماتي مؤكدة إنه كان ببلجيكا بنفس الوقت اللي الشبح تواجد فيه هونيك. الانتربول عم يدور عليه بنفس الوقت. المهم إنه صديقنا أخرس ميوت رح يتعذبوا كتير ليتعرفوا عليه، لهيك رح يلزمن وقت، ونحن مهمتنا إنه ما نترك لهم وقت. ريغا مكان اتخاذ القرار. أمريكا بدها تحل المشكلة مع روسيا.
ظهرت عنا معلومات جديدة ولازم تشوفوها بأقصى سرعة. في رقم تليفون ظهر وكان آخر ظهور له قبل 7 سنين، ظهر ببروكسل. لازم تتأكدوا من هذا الشخص، يمكن يكون هو الشخص اللي عم ندور عليه من فترة، وهو موجود بريغا. مساء الخير. مساء الخير. أهلا. أمريني، بشو بقدر ساعدك؟ لازمني سيارة. بهالوقت أنا بنام. شو السيارة مدام؟ أي سيارة وبأسرع وقت. حالياً كله مأجر. بكرة الصبح رايحين على معرض الموتورات. لساتنا باليوم. كاستين لشخصين نشرب سوا وبروح. ايه شلون كله مأجر؟ ما في سيارة فاضية؟ أكيد في، بس لأنه الوقت متأخر والكل بيكون سكر. هون بسكروا بكير. خلصني، من وين فيني استأجر سيارة؟ مين فاتح بهالوقت؟ وحياتك هلأ كله مسكر. اليوم عطلة وما رح تلاقي مكاتب تأجير سيارات. اليوم سبت. عندك سيارة خاصة؟ صحة أولياء الأمور. ولا حرف، هي أحسن وحدة لقيتها. منيحة، موديل قديم بس شغالة. المرة الجاية أنت أمن سيارة. ليش شو حكيت؟ كتير حلوة. عنا إحداثيات هذا الشخص، أنت سوق. خليك مركز بالسهم. ولا حرف، هي أحسن وحدة لقيتها.
منيحة، موديل قديم بس شغالة. المرة الجاية أنت أمن سيارة. ليش شو حكيت؟ كتير حلوة. عنا إحداثيات هذا الشخص، أنت سوق. خليك مركز بالسهم. المرة الماضية تناقشنا بالراتب، واليوم رح نتناقش بباقي التفاصيل. بعد 5 أيام رح يتم اللقاء بين الوزير الروسي والأمين العام الأمريكي. بهذا الوقت المطلوب رجلين ميتين، 1 و2. المطلوب هالمرة أقل من يلي انطلب قبل 7 سنين ببروكسل. نحن معنا مصاري لنغطي كلفة كل شي. هاد مايك هيجنز بيشتغل بالمنظمة السرية الأمريكية والمسؤول عن سلامة الجانب الأمريكي. ما بيذكرك بحدا؟ كل المطلوب منك حالياً إنك تغير بشكلك شوي. ايه كابتن، وهلأ لوين؟ لهنيك. عيرني هاد ما بطول. كلكم بتقولوا هيك. خفة شوي. يلا. ماكسيم لقيته. ليش عم تدفش؟ لك بعد انت كمان. لك اتركونا بحالنا. طريق يا جماعة، طريق. بعتذر بس كتير محتاجة. حلوة انتي، شو بدك؟ ولا شي، سلامتك. شو عنا؟ بدك مساعدة؟ مو متعودة. حلوة وقوية يا حلوة. اللي مين بيكون هاد؟ أنا خبرتك، هذا اسمه مايك هيجنز. هذا اسمه الحقيقي. عملنا جهدنا
وتعبنا كتير نحن وشركائنا لحتى نعمل له اسم. كنا عم نجهزه للمستقبل، وكنا متأكدين وعارفين إنه بالأخير استثماراتنا رح تنجح. وعرفنا إنه هو نسخة طبق الأصل من الشبح نفسه، الرجل يلي بيعرف كيف يقتل. الدكتاتوريين والبوب ستارز والسياسيين بيحبوا يكون في نسخ عنهم، ونحن قدرنا نلاقي نسخة لقاتل من الدرجة الأولى حصراً. هذا الشخص هو المسؤول الأمني الأول عن الجانب الأمريكي. هو مو بس مهم من جهة أمنية، هو الأساسي باللعبة، الشخص اللي عنده اتصالاته مع كل الجهات. وانت إذا قدرت تقتله بحرفية بنفس اللحظة رح تاخد مكانه. مرحبا، بعد شوي رح نترك لكم شخص بتلاقوه عند السفارة، خبروا زملائكم. في طلب تاني، رجعوا السيارة لمحلها مشان يقدر صاحبها ياخدها، لأنه نحن أبداً ما معنا وقت. تصبح على خير. لازم نروح، هلأ بتجي الشرطة وبيسألونا عن شبه الجثة بالمقعد الوراني. خبرني زميلي وقال لي إنك ما بتقدر تحكي، بس بيجوز تكون عامل حالك هيك، مو؟ عاجلاً أم آجلاً رح نعرف الحقيقة. ما عندي وقت كتير لضيعه معك لهيك حالياً. رح حاول أضبط أسئلتي بحيث إنه حضرتك ممكن تجاوبني بهزة بسيطة من راسك، رفض أو قبول، أوكي؟ جاهز؟ ممتاز. يا ترى فهمان ليش أنت هون اليوم؟ توقعت. لقينا معك أوراق وهوية، ولما فحصناها للأسف لقيناها مزورة. عندك علم؟ نحن بعتنا بصماتك على بلجيكا. أنت مطلوب لأي جهة أمنية؟ لا تضيع لي وقتي وجاوب. مشكوك فيك إنك قاتل مأجور محترف؟ من 7 سنين بتذكر إنك كنت ببروكسل؟ تتذكر هذا الوقت منيح؟ اغتيال ثلاثي أثناء الأزمة الاقتصادية، أنت المسؤول عنه؟ تعرف أي معلومة عن اللي اسمه الشبح؟ أنت مخطط لجريمة قتل هون؟ طيب بتعرف الأشخاص يلي عينوك؟ ركز، مين هدفك؟ الوزير الروسي؟ الأمين العام الأمريكي؟ أنت الشبح، جاوب. اصحك تكذب، أنت الشبح، جاوبني لا تكذب علي، أنت الشبح. طيب ماشي. اكتب كل شي بيخطر لك. اكتب يلي صار معك. أنا انخطفت، ما بعرف بشو حقنوني وبالقوة، لأني للأسف مو متذكر شي. كمل. كان لازمني عملية للإحبال الصوتية. هاي العملية خلتني أخسر دم كتير، وما كان فيني أعمل العملية بمشفى رسمية
كانت الشرطة عم تدور علي، ولقاني دكتور ووافق يعمل لي كل شيء. كنت تحت التخدير، ما كنت عرفان شو عم يصير معي. كان عندي مشاكل مع القانون، بس ما بعرف ليش جابوني عريقة. شو عملوا فيني؟ ومين هدول الناس؟ الشخص اللي اتصل فيني قال لي انه لازم اهرب. صدقني ما بعرف مين هذا الشبح. ما بتذكر شي. أنا فقت بعد التخدير لقيت كل هالمشاكل. خلصت؟ المطلوب مني اني اتصل على هذا الرقم، ما هيك؟ هذا كل المطلوب. وكيف رح تمشي المهمة؟ عادي مثل اي قنبلة ونفس الخطوات. يعني بتصل على الرقم هاد وخالصين؟ حضرتك اول ما تطلب الرقم الاشارة رح تجي على الشريحة يلي حطيتها جوات حلقه، وبنفس هذا الوقت الشريحة بكل بساطة رح تنفجر بقلب جمجمته بالشريان الموجود بدماغه، والزبون خلال دقايق بيموت، إما بسبب خسارة دم كتير أو رح يتشردق بدمه. هذا تحديداً هو المطلوب. للأسف كنت متوقع من الأول إنك رح تنفي كل شيء. بسيطة، أي حدا محلك كان لازم يعمل نفس الشيء. بس بصراحة هذا كله بدون فائدة، لأنك شئت أم أبيت رح تقول الحقيقة ورح تفهم إنك خسرت. بس إذا اعترفت بسرعة بيكون أحسن، لأني مالي مصدق أي كلمة من اللي كتبته هون، ولا كلمة واحدة. بوم. شبك شو في؟ ها؟ شو عم يصير؟ جيب لك دكتور؟ شبك دكتور؟ نادوا الدكتور بسرعة!